بقول لك ايه؟ ايه؟ هو انت بتحبيني عشان فلوسي ولا عشان انا امور؟ هو انت امور؟ امال انت بتحبيني ليه؟ طبعا عشان شخصيتك. طب بقول لك ايه رايك في المول اللي انا مخرجك فيه؟ حلو؟ حلو قوي بصراحه يعني، بس انا جعانه. يلا ناكل. طب ما اكلتيش ليه في البيت؟ ما كنتش جعانه بس انا دلوقتي جعت. تبقي تعملي حسابك بعد كده. طب تعالى نشرب حاجه. نشرب ايه؟ انت يا بنت عبيطه، ايه اللي اكل واشرب وانا جايه اغذيكي؟ انا مالي ما تدفعي في بيتكم. امال جايين ليه؟ احنا جايين هنا عشان نطلع السينما ناخد كرسيين ورا ونمسك ايد بعض. طب يلا ايه ده؟ ايه ده؟ انت سهله ليه كده؟ قولي لي ما ينفعش، خليني احاول معاك عشان احس ان انا عملت مجهود عشان لما امسك ايدك بعد كده افرح. طب قول انت. يلا نطلع السينما نمسك ايد بعض. لا احسن، المهم دلوقتي احنا جايين نبسط ونخرج، هنخش دلوقتي السيمولي ونتدقلب. نتدقلب عليا الطلاق انت اللي طلعك من ابو قتاتة ظلمك. يا بت السيموليتور ده جهاز بيجيب الحاجات قريبه، لعبه لعبه يا متخلفه. طب يلا تعالي تعالي افهمك انا بقى الدنيا. ستي انت لسه صغيره مش فاهمه حاجه. تعالي تعالي